السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اشتاقت لكم كومة كومة. اليوم راح اسوي لكم اسهل دولمة بالعالم، كلش سهلة. راح نحتاج سلك، راح اسويها بس سلك وبصل. نحتاج سلك وبصل، راح نحتاج تمن ولحم مثروم، راح نحتاج طماطة وبتيتة وباذنجان وبصل للثرم وكرفس. هسه اول شي البصل انا سويتها كلها، بس خليت واحدة تسويها قدامكم. قصيتها من فوق ومن جوا، وقصة كله بالنص وطلع كل سهل. واكو طريقة ثانية، تخلون ماي حار وتسلقون بيه البصل شوية، وهم تقصوه يطلع كلش بسهولة وياكم. هاي كملت البصل. أكيد هاي المكونات كلها أنا غاسلتها. ثرمت البصل، بعدين ثرمت الطماطة، من كل شي شوية شوية. بعدين البوتيتة، ثرمنا البوتيتة. هسه الباذنجان، طبعا هم يحبون الباذنجان بالمحشي، فخليت بس وحدة هيجي شكل. هسه خليت ملح، فلفل أسود، دبس رمان ومعجون وعصير ليمون. أنا ما أخلي بهارات، بس فلفل أسود. خلطتهم كله زين. وهسه راح أبدي أحشي. خليت الجدر، خليت العلان مال السلك، وأي شي تخلون عندكم، لحم، دجاج، أي شي، أي شي ما يهم. بعدين نبدي نلف. هسه دا أبدي ألف بالبصل. شوفوا اللف مالته كلش سهل. ولا تملوها كلش زين حتى لا تنفل، خلي بس شوية شوية، يعني التمن راح ينفش. وهاي السلك. هاي ألف بالسلك، كلش سهل. خليه شوية حشو ولفه. إذا سلك عندك يتكسر خليه بمي حار. من تبي تخليه بمي حار راح يطرى عندك ويلف بكل سهولة. هسه راح أكمل لف سلك، كلش سهل. افتحها وخلي بيها حشو ولفها. كلش سهلة وسريعة، ما أخذت مني نص ساعة من سويتها. وإذا سلقاية كبيرة أقصها بيدي بالحجم اللي أنا أريده. اذا تريديها بعد حمرة كلش خليها معجون وخليها دبس رمان. بس احنا نحبوها هيجي شي، يعني لونها يصير وردي مو احمر. وهسه حسيت الجدر صغير ما راح يشيل الدولمة كلها فكبرته، كملتها لف. طبعا الباذنجان ما حد يحبه بس شكل. وهسه خليت لها قلاص واحد مي، خليتها على النار. هاي بدأت تستوي عندي. هاي جهزت عندي، كانت كلش طيبة. وألف عافية. هسه راح أسوي وياكم بورك كلش سهل. خليت بصل حمسته كلش زين، بعدين خليت عليه اللحم. بعدين خليت للحم ملح وفلفل أسود. وبعدين خليت له كرفس، خلطته كلش زين. هاي جهز عندي الحشو. خليت الحشو بماعون، وجبت عجينة جاهزة مال بورك، وخليت طحين ومي. بعدين اخلي المثلثة، اخلي عليها المثلثة الصغيرة شوية طحين ومي حتى تلف عندي بعد ما تنفتح. هاي كملت الكمية كلها. كلش سهلة العجينة الجاهزة، تاخذ وقت. وهاي قليتها، كان كلش طيب ومقرمش. تنسون الاشتراك بالقناة. احبكم كومة كومة. يلا باي.